اليوم اجيناكم mood wow فاخر من الاخر، mood جديد. ال mood هو عبارة عن تجمع فلوس، تاخذ اشياء، تشتري، تقدر تسرق من اللي بصفك وتخليهن الك ويجيب لك الفلوس. نزلنا. شوف شباب، هاي منها تشترون. شوف هذا البيض من الكسرة راح تعطيك اشياء، هاي الاشياء تخليها بالمحل ويظل يسوي لك فلوس. شوف هيك. هذا الذهب. okay شباب. هاي ترقيه للبيوت، جميل. هذا البيت مالتي او القاعدة مالتي، قاعدة حيدر GT. شوف. الارباح الحالية 100%. مو بيش تبيعه؟ ما ابيع، ما ابيع، باع باع. مودي. سوى لي ذهب. مودي مودي، بس ما اخليك. بس. ما بس. اخليك، ما اخليك، ما اخليك. بس خليني ادخل ببيتك. ماكو ماكو، قفل بيه قفل. Tabellone testosterone. اوه حلو، حيدر طلع يعرف. okay شوف لنا شباب. واحد، شوف لنا واحد. انا بس تبي اقوم. إيه، مالتي بوقوني، تعال رجعه، تعال رجعه. اقول له ما تشتري. رجعه. صارت. إيه، تعال تعال على البيض، تعال على البيض. وين؟ تعال على البيض. شو يسوي؟ يكسرن له؟ شو يسوي؟ اي كسر شكو بيضة كسرها. ما قاعد يكسروني. يا شوف الله. قاعد يطوف. اوه ما شوف قاعد يطوف. يلا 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 يلا. روح لبيتي، روح لبيتي. يلا شوف. هلا مودي، ايش راح يطلع لك مودي؟ قنبله. وشنو هذا؟ ويلي. روح مودي، روح روح. حموت. عوفها عوفها عوفها. okay. عوفها.